صباح الخير الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كنتمنى تكونوا صبحتوا مزيانين وكلشي هانيين. المهم البنات صراحه انا مهلوكه، غادي تكون باينه في الصوت ديالي راني فيه عييت البارح، تعطلت ما نعست حتى شي 5 الصباح. مي فريمون خرج فيا ديك الباربيكيو اللي مشيت عند خديجه، مي فريمون كله خرجته في ديك لي فاليز وهذا، ولكن ماشي مشكل. المهم كتعرفوا راه نهار الاخر ملي كتضيعي شي 3 سوايع ولا 4 ابخي كتسوفري توت لا نوي. المهم بقيت تما مع شغالات راكم عارفين، تغدينا تعشينا، الوغ فوالا جمع من هنا دير من هنا، راقبي هادي شوفي واش نسيتي هادي شوفي هادي، وكتبقاي هكا حتى كيفوت الحال، كيطيل الحال. المهم نعست مع 5 والحمد لله فقت مع 8 3 السوايع، ما نعستش مزيان، ان شاء الله غادي نعس في الطياره. والمهم اش غادي نقول لكم دابا شادين طريق. مراد صافا؟ Bonjour. C'est parti, direction. المهم الحبيبات ديالي شنو كنت كنقول لكم، سمحوا لي في هذا الفيديو غادي يكون يعني ما غاديش تكون لا ريبونس اللي كتستناو، غادي نقولها لكم في هذا الفيديو نيت، ولكن ماشي في هذا المقطع هذا، باسكو عرفتوا الفرق السوايع وبزاف د الحاجات. المهم ما بريسيزيش بزاف، ولكن كاين فرق السوايع، كاين بزاف د الحاجات. الو خاصني نحط لكم فيديو الاول نشارككم الرحله ديالي كيف كانت وكل شيء، ومن بعد ان شاء الله غادي من بعد هذا الفيديو ديريكتومون غادي تكون لا ريبونس ديال الجيف واي وفين انا والبنات اللي ربحوا غادي يشوفوها وكل شيء. المهم ما علينا البنات، نيزيتي با تابعوني في الانستغرام، تما فين غادي يكون الجيف واي البنات في الانستغرام. غادي نحط لكم واحد التصويره اللي غادي تلقاوها بهاد لا تونو هادي نيت، وغادي نكون في المطار وغادي نسولكم زعما فين مسافره، تما فين غادي تجاوبوا تقولوا لي المدينه، فهمتوا؟ البلد ماشي مشكل، ولكن المدينه اللي بغيت انا تجيبوها هي هذيك. المهم وداك الساعه ان شاء الله راني قلت لكم في فيديو البارح شنو غادي تربحوا، ما علينا. المهم حبيباتي دابا شادين الطريق، غادي نمشيو نشدو لوطوغوت، تعاو معنا. والله الا كترعد باسكو كوميم راه ما كتعرفيش، راه الطياره ملي كتركبي فيها ما كتعرفي، راه يمكن تعيشي يمكن تموتي. يا ربي تسمح لنا وصافي، ويا ربي تهدينا وتهدي الجميع يا رب العالمين، والله يغفر لنا. والمسامحه البنات، المسامحه الا درت لكم شي حاجه المسامحه، ما تحقدش عليا شي وحده، الموت الحياه هادي. المهم علينا ربي يحفظنا وصافي. والله العظيم انا دائما كنترعد، دائما مراد كيقول لي كنت مستريس، دائما كنترعد في هذا الشيء الصراحه، باسكو مراد قاسي لافيون ميم الطوموبيل ميم اي حاجه. راه بنادم ملي كيركب في الطوموبيل كنبقى نقول بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله. بنادم ما كيعرفش فين ماشي شنو يوقع لك. انا كنت ماشيه ترونكيل، عملت واحد لاكسيدون الله يحفظ، حتى من البومبيي قالوا لي راه ما كيفلتوش منها، يعني يا اما تخرجي مهرسه لك ظهرك، يا اما عنقك، يا اما تكوني متي، فهمتي؟ والحمد لله ربي خلاني بصباحي حتى، فهمتوا؟ واخا شويه هاد الاضرار ولكن ماشي كبار. هذا ما كان حبيباتي. والمهم ما نستريسيشكمش معايا، غادي نمشي وغادي نشوفكم ان شاء الله في الطريق. يلا البنات، حنايا ماشي وصلنا باقي، راه حنا في واحد البلاصه فيها الدخا. المهم واش غادي نقول لكم، داير بحال ماشي لايغوبور، بحال المترو، ولكن هو هي صغيور كيوصلك من الباركينغ فين كتحطوا الطوموبيل ويسار اللايغوبور ديال شارل دوغول. المهم بالنسبه لهنايا حنا خدينا الطوموبيل ديالنا كيف قلت لكم. با جونتي تو تي با جونتي ساي مامو ساي. D'accord, je te donne chewing-gum et bonbons. Juste, on va finir ici, après je te donne. D'accord? D'accord? البنات رحنا في ماكدونالد، غادي تشوفوني رجع بصفرة، مراد رجع ازرق. ماري البنات لو كان 5 مينوت افون تجيو تشوفونا كي كنا. ناري البنات عاقلين مني قلت لكم بلي الباسبور ديالي انفون نوصل لهنا لفرنسا مني غادي نرجع من الصفر، يعني في دخول المدرسه، يعني وقيلا سيتي لو 6 هذيك النهار، وقيلا 6 في شهر 9 غادي يسالي لي الباسبور ديالي، وانا غادي نرجع يعني لو دو وقيلا ولا هذا. و غادي نقول لكم ملي مشينا ناخذ البيي ديال لافيون
مشينا ناخذ البيي كنحطوا الباليزات ديالنا وكل شيء. قالت لنا هذيك راه تو بو با فواياجي. قلت لها كيفاش جو بو با فواياجي مراد مسكين راجلي ما قدروش ياخذوه. كنقول له انت سير انت مع سام كيقول لي نو جو بو با الي تو سيل. علاش ما فهمتش علاش جو بو با الي تو سيل. On était choqués hein. Là on se voyait déjà en train de rentrer à la maison. Exact. Mais je comprends pas pourquoi tu veux pas aller tout seul avec Sam. Non mais tous les billets tout الاخر غادي يخليهم مي فريمون ما كانوش بغاو قالوا لك سي با نوت فوت بغيت غير نوصيكم البنات. Ils ont dit que le passeport il devait avoir encore 6 mois de validité. Exactement 6 شهور تاع الفاليديتي وانا عندي heureusement elle a le visa pour l'endroit où on va aller. Et c'est grâce à ce visa bah il y a pas de souci avec elle. Exactement عندي ديك الفيزا وكنت كان عندي 10 سنين فيها. المهم اش غادي نقول لكم فريمون الخلعه بحياتي انا صافي بحال عرفتوا ديك ملي كتشدكم واحد البوريشه من رجليكم وما كتقدروش توقفوا كتبغيو تطوحوا. انا طحت على مراد وسديت على عيني صاي كنستناها شنو غادي تقول لي جون بو بلو. En plus on a passé avec une femme une dame elle est سيريوز وسيريوزني ما فيهاش رحمه في الهضره ديالها يعني فريمون يفي كوم زعما سي غيان الوغ نو فو بوفي با سي با نو سي با في لي بيي اللي كتشوفوا حيت مراد قال لها لا فو بوفي با فير سا حيت في لي بيي ما كتقولوش بلي خاص الباسبور يكون فاليدي ولا شي حاجه. قالت له ماشي في البيي فين كتشوفوها في الباسبور ديالكم اولا في لوندغوا فين باغيين تمشيو. عمركم تمشيو لشي بلاصه البنات والباسبور ديالكم باقي لكم فيه 4 شهور يتسالى ولا 3 شهور فريمون. دابا اين فوا غادي ننزل نمشي ندير الباسبور ديالي وندفع الناسيوناليتي ديالي ديريكت باسكو عندي امتحان. Je me suis rappelé un truc. Elle nous a dit, je lui ai dit, bah alors qu'est-ce qu'on peut faire là? Et elle a dit, bah il faut faire un passeport d'urgence. Après j'ai dit comment ça un passeport d'urgence? Bah, elle a dit, il faut aller au consulat le plus proche, et le consulat pour faire un truc. Je lui ai dit, mais le vol c'est dans 2 heures. Oh my god le vol dans 2 heures وحنا نمشيو للقنصله. مي فريمون والله الا ما كانتش فيها الرحمه صراحه. مي ابخي الحمد لله ابخي سايي ابخي عيطوا لهم في التليفون عيطوا لهم وقالوا لهم بلي واحد لا دام هنايا باقي لها الباسبور ديالها قد يتسالى وهي عندها الغوتو قبل من لا دات اللي غيتسالى فيها وبلي شنو اخر وبلي عندها واحد الفيزا اللي طويله عندكم وهذه قالوا لها نو سي با غاف خليوها دوز. مي لو كان ما داروا لهمش هذاك لابيل ولو كان ما قالوا لها شنو لو كان لقيتوني راجعه في حالي ومراد ما بغاش يمشي يعني كاع اللي كاسبيناه وكاع اللي وجدنا له جيتي ديكوتي كنت عليه حاشاكم كنت ما قادراش نوقف كاع فريمون ما قادراش نوقف. راكم عارفين ديك السونتيمون سورتو الا كنتو بايتو بزاف د الحاجات وفي الاخر غادي تخرجي بروان. كومبيان تو 50 جور اون اتون سا اون بلوس مش حد الفلوس خسرنا وبزاف د الحاجات. المهم فريمون وحتى نتوما استنيتو دايوغ راه خلينا راجع باش تسنسيكوا فوالا الحمد لله ولكن ما طيحوش في الغلط. C'est pas fini, peut-être que à l'aéroport de toute façon là où on va aller peut-être ils vont nous bloquer. Non, ils vont nous bloquer nous interdire de sortir de ça c'est pas un problème, on va régler ça. Mais pour aller oui, ça c'est un problème pour aller. Le retour ماشي مشكل اصلا ما يخدروش يخليونا. Pas du retour, j'ai dit à l'aller. À l'aéroport quand on va arriver à l'aéroport là-bas. Ils vont pas te laisser sortir de l'aéroport c'est tout. Là on doit passer la douane. Jure. Bah oui, bien sûr. On va dire qu'ils ont déjà appelé et ils ont permis. المهم البنات الحمد لله دابا جينا لماكدونالد حنا كناكلو عندهم ماكدونالد جو سان غوسون جو كخوا بلي سي بلو شير كو ماكدونالد نورمال. وي سينا ماكدونالد رحنا ليكستيريور عاد ماشي on n'a pas rentré encore on est à l'extérieur l'aéroport ولكن l'autre là ماني تيري لافيون. وي رحنا على برا فين كاين لي ريستورون. المهم انا غادي ناكل غادي نبرد لي هادشي ديالي وصافي وغادي نشوفكم من بعد الحبيبه ديالي. الحمد لله البنات. المهم صافي دخلنا رحنا فين كيدوزو الطياره زعما ولكن باقي لنا ساعه. المهم من بعد مع العيا مع لي فاليز مع هذه ما قدرتش نصور لكم بزاف د الحاجات وكاين الناس بارتو عرفتي عامل الحال هنايا. المهم ما علينا غادي من بعد غادي نضرب لكم شي دويره نوري لكم لايغوبور من داخل شنو فيه لي ماغازا هكا لي لوكس. المهم ماغازا اللوكس ماغازات عاديين فيه هكا بحال سيفورا ماشي سيفورا ولكن هكا لي مارك بحال ديور بحال. نقدر نوري لكم شويه سينو راه الساعه كطير والله جينا 3 زور على لافونس ولكن الساعه كطير. المهم ما علينا يلا بقاو معايا البنات. احنا طلعنا في الطياره. المهم رحنا في الطياره المهم بلا ما نقول لكم السميه سينو غادي تعرفوا كي سميتو. المهم رحنا او ميليو ما راناش حدا الشرجم كاينين ناس اخرين ولهي عاوتاني كاينين ناس اخرين. المهم كبيره فيها 3 دقائق
اوكي نشوف لكم C'est pas, mais il n'y a pas que ce. اوكي اوكي. المهم لافيو هي هاد النرويجيان هادي، ولكن ما كديرش في واحد البلاصه، كدير بزاف. وانتم كنقربكم شويه، المهم كنحل فيكم شويه. المهم ما علينا، الحمد لله مني وصلت حتى لهنا، بعدا ما ردونيش للدار. سي بيان نو كوم سا تو برون اباراسان. عطيت له هاد الملونات وهذا هي باش يخليني ترونكيل، وباقي ما مخلينيش ترونكيل. Prends un seul maintenant et après je te donne un autre. Prends un seul. Ça va tomber après, tu vas pas le voir. Tiens, prends le rouge. Prends rouge. Un seul. Bah laisse de la main alors. المهم شنو بغيت نقول لكم، شعلت الكاميرا على شي حاجه نقلب لكم نوريكم شويه. راه عندنا هادو زوينين صراحه، الطياره كتحمق. نوريكم كل كرسي عنده الكفازه ديالو كل حاجه. المهم الناس باقي كيحطوا حويجات، غادي نوريكم من بعد. شوف البنات، كل كرسي اللي قبالتك اي كرسي حداك عندك بانطايه ديالك كتفرجي فيها اللي بغيتي. افلام اللي خرجوا يلا جدادين، يعني كل واحد فينا عنده. مشات لافيو كلها هكا فريمون واعره. انا عندك اليو اس بي هنا الا بغيتي تفرجي شي حاجه ديالك، او ميم طو لي زيكوتور. فوالا البنات، ما عرفتش سمعوني ولا لا، لقيت انا كنتفرج هذا الفيلم هذا كوين غزال. هذا الفيلم تفرجتو كنعاود نوصل كيعجبني كان كوين شيبس. وي فوالا بويميات. وي تاسع يسمي الفيلم بيتيز ولا أغلت. المهم كناكلو شويه كاطو ديك التخربيق. المهم كنا جبنا معنا شي حاجات سينو كيبيعوه هنا. مرات خدنا لي زيكوتور باسكو لي زيكوتور ديالنا ما كيمشيوش في هاد البطايه هادي، سينو خدينا لي زيكوتور. وصافي راه حنا كنتفرجو جالسين. باقي تابعنا بزاف الطريق. يلا حبيباتي البنات، جبرتونا جينا للطواليت. جينا نشاكم للطواليت هنايا. عرفتوا شحال صغيور ولا صغيور؟ عرفتوا سامنا نجي با اوفريغ لا بورت. وقلت لك جلس نصور لكم شي حاجه. عرفتوا الطياره كطير كدير بعض المرات دندن كنقول لمرات ايويو مرضتو. المهم ما علينا البنات، صراحه عييت وباغا فوق نوصل ان شاء الله. يا ربي الله يوصلنا على خير. نمشي ندواش، وكتشوفوا راه دابا شعري مني درت له الكيغات ما دوشتوش. الو خاصو يدواش، كيبان بيزار بلا دوش، خاصو يدواش يرجع فيه شويه. نروحوا الحيويه ان شاء الله. ايوا صافي ونشوفكم البنات بيان سا. غادي نشوفكم نوري لكم كلشي بعد لا فيديو ان شاء الله يا ربي. وصافي ونقول لكم نشوفكم ان شاء الله توت على. سمحوا لي ما نقدرش نصور لكم بزاف، غادي نوريكم يعني شنو غادي نديو معاكم داك الساعه. المهم كيف قلت لكم ان شاء الله غادي نوريكم داك الساعه شنو غادي تديو معاكم. كي داير لا تون اللي غادي تلبسوا في الطياره، خاصكم تلبسوا شي حاجه كونفورطابل البنات، بحال الجوكينغ هكا يكون خفيف عليكم بزاف. نو صاب نو با اوفريغ طواليت، كيحل عليا طواليت تكون خفيفه جدا. وخذوا معكم شي تقشرات اللي يكونوا ديال الدار. عرفتوا ديك التقشرات اللي كيكونوا د القتل وكيكون عندهم واحد اللعيبات بحال بلاستيكات، زعما تقدري تمشي بهم في الدار وما تقاشر، باش تحيد الصباط تحيد تقاشرك، حيت كيتنفخوا الرجلين في الطياره. سورتو الا كنت غادي تشدي الفول طويل. المهم باش هكا الطياره وكسميتو كيف قلت لكم الى الفول كبير، حيت من بعد كيتنفخوا الرجلين، مي فريمون كيتنفخوا لكم الرجلين. صافي هذا ما كان البنات، وتكونوا مريحين. شي حاجه خذوا معكم شي ماسك الا كنتو غادي تشدوا الا كنتو غادي تشدوا شي فول كبير. خذوا معكم دي ماسك اللي كيرطبوا البشره ماسكم من بعد، تحسوا بالجلده ديالكم ناشفه. شفتوا الطياره كتنشف الله يحفظ. الا خديتو غير شي حاجه عندكم فيها البلاستيك كتلقاو ديك البلاستيك منفخ. ويلا صافي يلا هذا هو النسبه. نصور لكم الطواليت قداشنا هي، ما قدرتش حتى نوقف. كنصورها للبنات اللي ما عمر شدوا الطياره. هذه حاجه اخرى. المهم صغير كيف كتشوفوا عاد هذه الطياره هاي كلاس زعما زوينه. زعما عندنا داكشي. وعندهم شوفوا واحد الحاجه اتون با مونطري البنات. هاد الماء هذا ملي كيكون كتلوحي حاجه فيه الكواغط. المهم صافي الكري شفتو كي كيدير. ملي كيدير بحال هكا كيخلع شويه. المهم يلا
regarde la chambre Sam regarde la chambre maman fini après je vais parler avec toi البنات سلام كي دايرين لاباس عليكم سمحوا لي بزاف على هاد الدخله هادي نخلعكم معايا مي فريمون تكرفس ليك تكرفسنا انا مراد وسام البارح راه عدوك البنات عدوك وما طلبيها لهمش يلا الحمد لله رحنا في اوتيل ولكن ركبنا مراد كم تتصو جودي كم تتصو ايبوزي رشك يلا فقنا دابا راه 8 ديالهم ودابا 8 ديالهم شحال عند المهم بلا ما نحدد لكم بزاف المهم ما علينا دابا 8 بحال اللي ما نعسناش نهار واحد يعني ما خمتش شي نهار يجي تقريبا المهم ما علينا بغيت نعاود لكم عقلتوا ياك ملي كنا في ماكدو عاودت لكم في فرنسا كانوا علي ما يخليونيش نمشي كانوش بغاو يخليوني نمشي حيت الباسبور ديالي غادي يتسالى واقيلا 11 في شهر 9 وانا غادي نرجع في حالي 1 في شهر 9 ولا 2 في شهر 9. Je vous l'avais dit dans la vidéo juste avant, je vous avais dit que ça se trouve dans la douane, ils allaient nous emmerder avec ça aussi. Exactement. وصلنا للبلاصه فين انا جيت هاري البنات ما نعاود لكمش. C'était vraiment ما نعاود لكمش سي كوشمار. Je pense déjà c'est un cauchemar mais je pense que c'était le pire jour de toute ma vie pour moi. moi aussi le pire jour الحبيبات ديالي في حياتي كامله يعني دابا كنعاودها لكم ولكن تقدروا تشوفوا العيا يمكن لا ولكن واش كتعرفوا كيفاش كنت عرفتوا مني كيكون عندنا لا انا لا مراد باسكو دوزت مع العدوان من بعد ما عطينا له هذا قال لك لا غادي تجي لواحد البيرو باسكو ما يقدرش يدوزني ما نقدرش نخرج لايغوبور حيت الباسبور ديالي هذا وهذا كنقول له en gros ils disent le passeport il devait être valide 6 شهور قبل 6 mois في الهذا ديالو وهادشي اللي شرحت لكم في ماكدونالد الناس المهم معليش ما نبغيش نقول المهم ما علينا ومن بعد البنات ديال داكشي عطاني الباسبور ديالي وقالوا لمراد باللي غادي ندخل انا وولدي لواحد البيرو قال له مراد لا راه انا ما كنعرفش تهضر ديك اللغه قال له مراد انا راه ما كنعرفش تهضر ديك اللغه ندخل معاها باش نشرح اكثر قالوا له لا انت استنى هنايا هي اللي غادي تدخل هي وولدها ملي دخلت كنلقى العرام ديال الناس البنات العرام ديال الناس جالسين كنقول لي شحال غادي نبقى هنايا يعني حسيت براسي بحال اللي داخل الحبس نكذب عليكم حسيت براسي مخنوقه بحال اللي حرقت بحال تقول ما خسرناش الملايين باش نوصلوا هنايا يعني بحال اللي جينا فابور بحال اللي حرقنا ما نعرفش واحد الاحساس البنات وواحد المعامله عندهم ماشي زوينه المعامله ديالهم ما كيشرحولكش كيخليوك يعني في الاغلبيه الناس اللي كانوا تما شدوا لهم لوطيل ما عندهم لا باسبور لا والو خلاوهم في الاخر كيعطيو لهم كيردوا عليهم كيقولوا لهم اون فيت يا با دو بروبليم صافي يسيروا خلاوهم 3 سوايع 4 سوايع جلست 4 سوايع 4 4 heures مراد على برا كيستنى. Le problème c'est que ils l'ont emmené dans un bureau avec d'accord Sam d'accord. Oui, Sam. Ils l'ont emmené dans un comment ça s'appelle dans un bureau avec Sam et moi ils m'ont interdit de venir. Et en plus comme elle sait pas parler la langue donc moi je suis resté 4 heures, c'est ça ouais, 4 heures à côté stressé sans savoir ce qui se passait sans savoir quand elle va revenir sans savoir est-ce que en plus moi j'étais dans un autre endroit je vais voyager ou pas sans savoir dans cet endroit comment elle va faire pour venir dans cet endroit ou pas où est-ce que je vais la rejoindre parce que nos téléphones en plus mon téléphone il était avec lui son téléphone il était avec moi et en plus la carte SIM elle était pas activée je crois non même ما mon téléphone tout le monde كسنا الناس التليفون je sais pas pourquoi يعني فريمون كتحسي بالحبس خداو لنا التليفون خداو لهم التليفونات اشتري لها الصوارق لا فامينس باسكو كانوا يستناوها على برا سا سفي با والله الا سا سفي با وحده كانت تهضر على مع لا فامي ديالها باسكو كيستناوها على برا وهي تاخذ لها التليفون من هنا وهي تسدو لها يعني فريمون الا كتقول لها راه باغيه غا ندير باغيه غا نقول لهم بلي انا هنايا يستناوني حدات لها التليفون وطفاتو لها وداتو قالت لها جو فوز دي زعما سي انتردي و بلوس يمكن كيخافوا بنادم يفيلميهم جو كخوا اي زون بور كو لي بيرسون يفون فيلمي يفون بوستي سور انترنت je sais pas parce que ديك الدرجه كبيره كيف كيترعدوا على التليفون والكاميرا non mais c'était vraiment ils nous ont fait comme des animaux vraiment بحال ديجا des animaux خدينا الطريق بزاف
ملي كترجعي كتلقاي واحد الفيله ولا واحد لاكيو قدها قد مالاد يعني كبيره. الدراري الصغار ما كيقدروش يصبروا، يعني الدراري الصغار باغيين يشربوا، باغيين بزاف د الحاجات. المهم مش غادي نقول لكم. المهم ما علينا، بزاف د الحاجات وما كيفكاش اش غادي نقول لكم. تهرسنا دقدقنا في هذا السفر زعما هو حق لا اله الا الله محمد رسول الله. ما خرجت من لايغوبور يا حتى كنا غادي نبكيو بالفكسه. يعني انا بعدا جاتني ديك البكيه نتاع اللي كتبقى لك وحده هنا باغا تبكي قلبك كيبكي وانت ما قادراش تخرجي له الدموع. واش فهمتي؟ يعني واحد البكي امورات كذلك حالته. وانا كنت كنفكر فيه كنقول غادي يطيح باسكو ضربنا الطريق. كيسكو تشوفي رديت له مسكين الدري تيلموش صفتي رديت له لاكوش. هو باقي كيديروا بالليل مره ولكن والله الا رديت له لاكوش هي دابا بالليل باش ما نفيقش معاه. ساي ماما ساي. المهم ما علينا. دازت عليا على داكشي ما قدرتش نصور لكم والو. ما المغال ما كانش ديجا في فرنسا كندوزوها عليا. كنت سخفت في العقل ديالي مني قالوا لي راه ما تقدرش تمشي. الو عاودتها لكم من بعد مني صافي عطاوني الاخر ديالي واتصلوا المشكل لهاد البلاصه وقالوا لهم اوكي تقدر تمشي. ومني جيت لقيت مشكل وكتلقاي يعني معاهم مشكل هاد الناس باسكو ما كيبغيوش يشرحوا لك مزيان، ما كيعطيوش الوقت. ماشي بهم فرنسا يعني. Les gens ici sont vraiment ils sont mal polis. بزاف صراحه. انا قلت للمراد ولا ما بكيتش. Les gens ils prennent pas le temps de t'expliquer. Quand tu parles avec eux, on dirait ils veulent finir tout de suite. Je sais pas, en plus t'as pas intérêt à leur dire quelque chose pour comment dire باغ اكزومبل يكون عندك شي حاجه في الباسبور ولا تقولي له نو يا نايسيتو كيقول ستوب. Exactement, voilà. En fait, tu n'as pas intérêt à leur dire quelque chose avec lequel ils sont pas d'accord. Exactement. ما تقدرش تقول شي حاجه هما ما راهمش موافقين معها واخا يكون عندك الحق. اون بلوس دو سا كيحسبوك بحال شي حراق. جو سي با كيسحب لهم بلي اي بنادم يمشي لديك البلاصه، اي بنادم يبغي يمشي يدوز فاكونس تما كتخسري الفلوس. عندك الوراقي تاع كلشي. بلوس حنايا عندنا الوراقي تاع لالي، عندنا الوراقي د لوطيل. عندي ولدي فرنسي راجلي فرنسي الوغ جي با بوزوان نجلس في هاد البلاد وخسرنا ما نعرفش شحال باش نجيو هنايا. الوغ باش في الاخر يديروا لك بحال الكلبه راه ما تحسيش فريمون. كتحس بحال الحراق بحال اللي حرقتي الوراق وفريمون ديك الاحساس شنو بين داك الناس ناك روغارد لو سونتيمون تحس خديش ما بالو كاش اللي جنب هذا وراقي. مي فريمون قلت له حس لي سونتيمون اللي حسينا حنايا ما بالو كاش واحد ما عندوش الوراق كيفاش غادي يعالموا له كيفاش غادي يديروا له. مي فريمون البنات الى وي ساموي ميرسي مونز الدري شنو نقول لكم. الدري كيقول لي جي سواف. مي فريمون كاع داك الناس اللي كانوا كيستناو البلوبار د الناس جاو لعندي جلسوا معايا قالوا لي كيسمعوني كنقول لها هذيك راه ما كنهضرش اللغه ديالكم. كنحاول نكسبليكيها ما كنهضرش هذه اللغه مزيان. شنو عيطوا الراجلي يديروا الراجلي هما والو. حقيرو كني خشيت از ديجن بوليسيت قايت خديكسيون مي تليفون تجايب لي باسبورينا خصها ديري قاس فهمها ولكن خاصني نهضر وفهمت لك دابا في التليفون ديالك فهمت ولكن خاصني نكتب لك حتى انا شنو باغي نقول لك. مي المهم البنات فريمون كان سي ان كوشمار. ما بغيتش نصدعكم بزاف مع هذا ولكن دوزت لو بير فاكونس دو ما في واللي ما كانش لو بير جور لو بير فاكونس صراحه باسكو حيدوا لي الكرانيت لهاد البلاصه. اي توا Au début, oui, mais après, c'est bon. والله وحق لا اله الا الله. يلا كنفيق عاد دابا باش شوفي دغيا مرة طويت هذا راه دابا 8 الصباح اقسم بالله العلي العظيم رجليا ما عنديش. ناخذ واحد الدوش ولا نهبط لا بيسين نطلع لا بيسين باسكو لا بيسين عندنا في السطح ولا ما عرفت شنو غادي نقدروا نديروا. ولكن فريمون والله العلي العظيم تحيدت لي الكانا توتالمون من هاد البلاصه. كيف كانت عندي الكانا وكيف كنت فرحانه نجي لها. مي فريمون بحال اللي خديتي حنان وحطيتي حنان. يعني ملي كيقولوا لك من الاول كيبان لك العربون واش فهمتوا. يعني فريمون فشي شكل هذه شي عوينه وخرجت فينا. لا ماشي عوينه ولكن ولاد الذين خاصهم في البي البنات في ليبيا خاصهم يديروا باللي لا الباسبور ديالك با فاليدي 6 موا افون راه في البي غادي يكون عندك مشكل تدخلي اي بلد اي نابورت كيل باي غير جوست الباييه. نو سا ديبون دو بي سا ديبون الباي يعني خاصك تشوفي. المهم خاصك تشوفي ملي تكوني كتاخدي لي بيي كتاخدي ماشي في لي بيي صراحه كيكون ولكن ملي كتكوني كتاخدي لي زوتيل كتشوفي البيي اللي غادي تمشي لها كتشوفي المعلومات على الباسبور كيفاش خاصو يكون. هذا هو المشكل. البنات
عمرني في حياتي كرهت الباسبور المغربي. جامي د لافي كان باسبور ماروكان جوسكا لا جامي د لافي. يعني لو كان دفعت التيست ديالي ديال الناسيوناليتي اللي نجحت فيه كون بعدا كنقول دابا غادي نرجع واحد 6 موا هكا راه غادي يوصلني الباسبور ديالي ونتهنا. ودابا فوا غادي نرجع البنات غادي اول حاجه نديرها نمشي للقنصله نبدل لاكارت ناسيونال ديال المغرب ونبدل الباسبور ديالي باسكو بجوج بهم تسالاو لي. اقسم لك يمين الله ديريكتومون نمشي ندفع الناسيوناليتي واخا عندي لاكارت ناسيونال ديالي فيها 2 ans يعني فيها عامين غادي ندفع لها تو سويت. ما عنديش علاش نستنى اصلا تخرج لي من هنا واحد العام كيعطيو في الرونديفو من هنا واحد 6 شهور من بعد تخرج لي واحد العام اي ترونكيل. بغيت نسافر فين نسافر ما غاديش يبقى لي هادشي. مي فريمون واحد الحكرايه البنات وانا ما نتمناهاش لعدويتي. اقسم بالله ما نتمناها لعدويتي وحق لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم واحد ستريس راكم عارفين ما بغيتش نستريسكم ولكن هادشي اللي وقع. ودابا البنات غادي نوض صراحه ما صورت لكم والو اخر ولكن غادي نوض غادي نسالي معكم هذا الفيديو ومن بعد ان شاء الله الفيديو الجايه غادي تشوفوا لوطيل اللي دايره ماشي كولابوراسيون ماشي خلصتو من جيبي خلصنا من جيبي. Demain on vous montre l'hôtel et il y aura le gagnant. البنات اللي pas le gagnant mais on va vous montrer Oui, même les où est-ce qu'on gagnottes, est. parce que... ah non, après les gagnottes, après demain. المهم البنات شنو بغيت نقول لكم. وي دابا الفيديو سمحوا لي هادشي اللي فيلمت فيه جو سوي فريمون ديزولي بغيت نشرح لكم اللي كاين وكسميتو ولكن غدا ان شاء الله اللي غادي نصور لكم لوطيل ماشي كولابوراسيون البنات خلصنا من عندنا يعني لوطيل نوري لكم هي الشومبره وصافي كي دايره وفين جات منين خرج على برا وكل شيء. وفي هذاك الفيديو نيت غادي تكونوا كتعرفوا فين راني غادي نقولها لكم ان شاء الله وغادي تشوفوا بعينيكم فين راني وصافي غادي نصور لكم كل شيء فريمون زوين الحال. ولكن كرهت راسي وكرهت المدينه وكرهت كل شيء من هذا الشيء اللي وقع لنا. سي با فاسيل يعني كنا عينا بزاف المهم كنا عينا بزاف وفقدنا الامل. صافي بدينا كنديروا ليماج البنات باللي صافي رجعوني في نفس الطياره اللي جابتني رجعوني. مراد ما يقدرش يجلس مع ولدي قال لك انا جامي انا ندوزو برا يعني صافي ديجا ايماجينيت الفلوس مشاو كلشي مشى من فاكونس والو بزاف غادي نشرح لكم كاع. المهم ما علينا الحمد لله ربي رحنا هنايا الحمد لله. وشكرا بزاف البنات على مشاهده الفيديو. سمحوا لي البنات ديروا لايك وغدا ان شاء الله غادي تلقاو فينا انا وكل شيء وان شاء الله بعد غدا غادي نعلن على اسماء الرابحات 3 البنات اللي غادي يربحوا. راه بزاف البنات اشتركوا في المسابقه راهي في الانستغرام البنات. اخر تصويره درت لكم في الانستغرام هي اللي فيها المسابقه نيزيتي با انكم تشوفوها والفيديو اللي قبل من هذا هو اللي فيه شنو غادي تربحوها البنات. يلا وحبيباتي طلعوا لي في راسكم بزاف والله يحفظكم كاملين وحدوا ورقاتكم قبل ما تسافروا. هادشي اللي غادي نقول لكم جامي وقعت لي ولكن هذا ما كان. السلام عليكم باي باي.